السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. راني والله الا كنشوف الميساجات ديالكم وكنحاول انني نجاوب على كل شيء، كنحاول زعما نجاوب داكشي علاش قدرت. سمحوا لي، عارفه بلي مفرطة من جهتكم، حيت كنشوف بحال هكا تعاليق وميساجات: صافي وصلتي لداكشي اللي بغيتي، حنا ما بقيتي زعما غتستافدي منا بوالو. لا، ما تقوليش بحال هكاك، والله الا ربي بوحدو اللي عالم بعزتكم. ولكن بعض المرات ما كتكونش عندك طاقة حتى تهزي التليفون. وغير هادشي، سبحان الله العظيم، باش جينا لهاد البلاد دزنا بزاف ديال الحاجات. هشام دخل في غيبوبه، ملي فاق لقاو عنده المصرانه الزايدة غادي طرطاق، بزاف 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 ديال الحوايج، وكل حاجة وكيفاش كتكون ردة الفعل ديالها منا حنايا. داكشي علاش سبحان الله العظيم ما كتكونش الخاطر للتليفون. ولكن من الواجب ديالي نجي باش نهضر مع عائلتي ونقول لهم حاله هشام فين وصلت، هذا واجب واجب. والناس اللي كيقولوا باغا ديري ال buzz، لاش باقا كتصوري؟ حيت هاد العالم ديال السوشيال ميديا صعيب شويه، مقسوم على قسمين. هادوك الناس بغيت نقول لكم واحد الرساله: انا ال buzz كما حاولت نديرو حتى قبل، فما بالك دابا اللي من بعد الله سبحانه وتعالى نحن تحت الرعاية الملكيه، يعني ما ناقصنا حتى شي حاجه. داك ال buzz مثلا اشنو غادي يجيب ليا وانا ملكي العزيز، ملكنا الله ينصرو، جلاله الملك محمد السادس، ما مخلينا زعما مخصوصين من حتى شي حاجه؟ يعني اش مازال غنقلب؟ خاصكم تفكروا شوية بالعقل. انا فقط كندوي وكنتحدث مع العائلة ديالي فقط، لا اقل ولا اكثر. وراه غادي تلاحظوا بلي كاينين بزاف ديال les commentaires ات وعندي بزاف ديال les messages اللي بغاو يطمئنوا على الصحة ديال هشام. هشام كما قالوا الطبه ديال هنا غيكون تخطى مرحلة الخطر بنسبة 50%، ولكن مازال هشام في العناية المركزه، مازال هشام تحت المراقبة 24 ساعة على 24 ساعة من طرف الاطباء، حيت هشام كاين في السبيطار اخصائي لامراض السرطان، وكيقولوا بلي هو من احسن السبيطارات للامراض الناس اللي مرض بالسرطان. الله يشافيهم الشفاء التام يا ربي الحبيب، الله يشافيه ويشافي جميع مرضى المسلمين. المهم الحالة ديال هشام بفضل الله سبحانه وتعالى وفضل جلاله الملك محمد السادس، اللي والله ما تخيلوش الاحساس ديالي من جهته، كان احساس قوي وكبير بزاف من قبل، ودابا زاد ضاعف. يعني حطوا راسكم بلاصتي، فاش كتلقاي كاع البيبان تسدو في وجهك وكتردي وجهك للقبلة، كتقولي يا ربي تسخر لي عبادك وتفتح لي ابوابك، كتجي واحد الحاجة اللي كنتي كتظنيها بعيدة وتهز لك الزوج ديالك بحال طير من الطيور السماوات. ما عرفتش فهمتوني ولا لا. المهم سمحوا لي بزاف الا ما كنتش قادرة انني نوصل احساسي ولا ما كنتش قادرة انني نوصل الرسالة اللي بغيت نوصلها، ولكن على كل حال نتوما دائما كتفهموني. جلالة الملك محمد السادس كنبغيوك بزاف، والله ما تخيلش مدى الحب والاحترام والتقدير والمعزه اللي زرع ربي في قلبنا تجاهك. المهم الحالة ديال هشام غدا بشوية بشويه، المصرانه الزايدة اللهم لك الحمد، واخا كان خطر كبير على انه يدخل ال bloc ويدير العمليه، ولكن بقدره الله عز وجل دازت العملية بخير وعلى خير. ودابا حاليا هشام كيتسناو انه تستقر الحالة ديالو باش يبداو في الحصص ديال la chimio، وان شاء الله دوز بخير وعلى خير. هاد الحصص ديال la chimio غير تمهيديه للجسم ديال هشام، اما العلاج علاش جا لفرنسا سميتو ال CAR T-cells، حتى تولي الحالة ديالو مستقره عاد يبداو فيه، حيت علاج صعيب وكيخص الجسم يكون قوي شويه. واخا داك المرض ما كيخلي حتى شي قوة في الجسم، ولكن عند حسن ظن عبادي بي فاني مجيب لدعوة الداعي اذا دعاني. اسمحوا لي الا كنت غلطت فيها ولا شي حاجه، ولكن راه كاينه في القلب بالمصطلح ديالها الصحيح، باللي ربي سبحانه وتعالى واخا داك المرض ما يكون خلى حتى شي حاجة في الجسم ديال هشام، ولكن ربي كبير. انا كندعي الله سبحانه وتعالى صباح وعشية انه يزرع في الجسم ديال الزوج ديالي القوة والطمانينة والسكينة في القلب ديالو، ويزيد يقوي ايمانه بالله، ويزيد يقربوا ليه اكثر من اللي هشام قريب من الله. يعني هشام. قوة الخيوط دايرين به، ومع ذلك خديجة اذن الظهر، خديجة اذن العصر. يعني هاد الحاجة بحد ذاتها واحد نقطة امل كبيرة باللي هشام غادي يولي بخير باذن الله، باذن الله. داكشي علاش اسمحوا لي كثرت عليكم، بغيت نجاوب على كاع الاسئله. دعوا لي مع هشام ان شاء الله يولي بخير وعلى خير، ان شاء الله يولي بخير وعلى خير. بزاف بزاف ديال الدعوات لعل الاقدار تبدل باذن الله، وانا كنامن باللي الا شفنا ربي متشبتين باللي كلنا يقين انه كل شيء غادي يكون بخير وعلى خير، متاكدة انه ربي ما غاديش يخيبنا. وانا ايماني بالله قوي انه هشام غادي يولي بخير وعلى خير. حنا كنديروا اكثر من اللي في جهدنا، والكمال كيبقى على الله سبحانه وتعالى. شكرا لكم بزاف على les messages ديالكم، وشكرا على حبكم لينا بلا حتى شي مقابل، راكم فوق الراس.